بقول لك احنا عايزين نقول لك على كل حاجه ماشي اللي كنت فيه عشان ما تهرسناش عشان هي اصلا عيله قناصه ماشي. ماشي هي جايه. ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ الحمد لله. هلا قولوا لي يا جماعه احنا نخرج فين النهارده قبل الدرس؟ احنا ممكن نروح نفطر في اي مطعم كده تيجي نقعد شويه وبعد كده نمشي على الدرس. لا انا من رايي بقى نروح مكان هادي ورايق كده ونقعد نذاكر. ما احنا كده كده نبقى فاضيين في البيت وبعد كده نروح الدرس. اللي انت تشوفيه. بس ثواني احنا ما عرفناش هنروح فين بعد الدرس. اللي قلنا هنروح فين؟ احنا هنروح نستريح شويه بعد كده نقعد شويه. لا انا رايي بقى ننزل حجز الكوره نشوف فيه. واقول لكم كمان ايه، وبعد ما نخلص حجز الكوره هنروح نقعد في مطعم بقى كده ونقعد ناكل شويه وبعد كده نروح البيت نرتاح. نشوف فيه. هو كل حاجه اللي انت تشوفيه اللي انت تشوفيه، انتوا ليه مش عايزين تشاركوا رايكم معايا؟ يا عم براحتكم اللي انتوا عايزينه ما يحكم يا عم براحتكم. ماشي ما انتوا دايما بتشوفوا كده. انا ماشي يا عم. ولا كده عاجب ولا كده عاجب. خدها بنتي هنا يا بنت.